Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. إذا غادي ندوزو دابا l'étude énergétique في la mécanique du point matériel et commençons par la définition du travail et de la puissance d'une force. غادي ناخدو un point matériel M de masse petit m et de vitesse V de m par rapport au référentiel R. On définit la puissance d'une force appliquée sur le point matériel M par pi de F, la puissance de la force F, يساوي F, يعني l'expression vectorielle de la force scalaire V de M par rapport au référentiel R. Son unité هي الوات اللي كنرمزو لها ب W. ثم بنفس الطريقة غادي نعرفو لو ترافاي. دونك هنا باش شنو احتاجينا باش نعرفو لا بويسونس؟ احتاجينا ان بوان ماتيريال اولا احتاجينا غير لا فيتيس ديال هاد لو بوان و ليكسبرسيون فيكتوريال ديال لا فورس اكزيرسي على هاد لو بوان ام. دابا غادي نعرفو لو ترافاي اليمونتير دو لا فورس اف. ولكن كيفاش يمكن لينا نعرفوه؟ الى هاد لو بوان ام سي ام le point matériel effectue un déplacement élémentaire DOM في واحد المدة زمنية في une durée temporelle اللي هي dt. On définit le travail élémentaire delta W اللي كيساوي le produit scalaire F scalaire DOM. إذن انطلاقا من هذه العلاقة هذه يمكن لنا نحددو la relation entre la puissance d'une force مع le travail élémentaire. Donc نكتبو هنايا هذا le travail élémentaire وهذه la puissance de la force F. Donc شنو هي la relation entre le travail élémentaire d'une force avec la puissance؟ غادي ننطلقوا من هاد دلتا W اولا ننطلقوا من P de F. Donc la puissance de la force F égale à le produit scalaire F V de M par rapport au référentiel R تساوي هاد la vitesse غادي نكتبها هي DOM sur dt. Donc F scalaire DOM sur dt يساوي بالنسبة ل F scalaire DOM هي دلتا W. Donc كتبقى لي دلتا W sur dt. Donc هذه هي la relation entre la puissance d'une force et le travail élémentaire de cette force. Ou à partir du travail élémentaire, on peut définir le travail total. Donc le travail W بلا هذيك الدلتا يساوي l'intégrale دلتا W. حنا باش كنقولوا لو ترافاي خاصنا نديرو ان بوين دو ديبار اي ان بوين داريفي. يعني مثلا لو بوين ام كان في النقطة A ولا في النقطة B، في هذه الحالة يمكن لينا نعرفو يعني لو ترافاي من النقطة A حتى للنقطة B، يعني كيتسمى لو ترافاي توتال في هذا لو شومان A B. دونك W كنديرو A B، يعني لو بوين M كان في لو بوين A ولا في لو بوين B، هو الانتغرال من A ل B ديال دلتا W يساوي بطريقة أخرى الانتغرال من A ل B ديال P de F dt. بالنسبة ل A و B اللي كاينين في الانتغرال نورمالمون كتبان لكم غير منطقية أنه انتغرال فيه ان بوين، لكن شنو كنقصدو بهاد لو بوين هذا؟ ملي كنكتب A كنشوفو على حساب الفاريابل اللي عندي في هاد دلتا W اولا لا كوردوني اللي كنعتمد عليها. مثلا كنعتمد على لا كوردوني اللي هي x، في بلاصة A غادي نعوض ب x A وفي بلاصة B غادي ندير x B. دونك حنا تنخليوها بشكل عام A B باش إلا قدرنا نبدلو هذيك لا كوردوني ولا لا فاريابل ديال الانتغرال فحتى دوك لو بوين A و لو بوين B غادي يتبدلو. دونك غادي ناخدو بعض الأمثلة باش نفهمو مزيان كيفاش كيمكن لينا نحسبو لو ترافاي إليمونتير و لو ترافاي توتال. نبداو بلا فورس اللي هو لو بوا. دونك بي ناخدو مثلا لو ريفيرونسيال كارتيزيان. دونك او x y z، لا باز هي او x او y او z. في هاد الحالة غنديرو بي كتساوي ناقص ام جي فوا لو فيكتور اونيتير او زد. ثم نحسبو اول حاجة تنحسبو هاد لو ترافاي اليمونتير، من بعد تنديرو الانتغرال دلتا W de la force P يساوي P يعني l'expression vectorielle ديال لو بوا scalaire DOM يساوي بالنسبة ل P moins mg فوق EZ.
بالنسبة le vecteur déplacement élémentaire في les coordonnées ولا dans la base cartésienne كيكون هو dx fois ex plus dy fois ey plus dz fois ez. يعني يمكنكم تعطيتكم فقط ليكسبرسيون ديال لا فيتيس مباشرة ما درناش لو ديبلاسمون إليمونتير، لكن يمكن لكم تحدوا لو ديبلاسمون إليمونتير من هاد العلاقة أنه في كتساوي دي او ام سور دي تي، يعني دي او ام شنو كتساوي؟ هي في فوا دي تي، وغادي نخرجوا هاد العلاقة هادي. ما علينا. دونك شنو تيساوي هاد لو برودوي سكالير؟ كيساوي ناقص ام جي فوا دي زد او زد سكالير او زد هي واحد، دونك مو ام جي فوا دي زد. دونك هذا لو برودوي سكالير اولا هذا هو لو ترافاي إليمونتير. دابا إلا بغينا لو ترافاي ديال لو بوا من واحد النقطة أ لواحد النقطة ب، غادي يساوي لانتيغرال من أ ل ب ديال موان ام جي فوا دي زد يساوي شنو هي لا فاريابل ديال هاد لانتيغرال؟ كنلاحظوا بلي هي زد لأنه عندي هنا دي زد. إذا باش غادي نعوض لو بوان أ و لو بوان ب غادي نعوضهم بزد أ و زد ب. دونك ناقص نخرجها برا لانتيغرال من زد أ لزد ب دو ام جي فوا دي زد. ام جي حتى هي يمكن لنا نخرجوها برا وتبقى لي موان ام جي فوا زد ب موان زد أ اللي كيساوي ام جي فوا زد أ موان زد ب. وهذه هي ليكسبرسيون ديال لا فورس ديال لو ترافاي دو لا فورس دو بوا اللي كانوا كيعطيوها لنا مباشرة. دونك هذا هو البرهان ديالها. ناخدو ان دوزيام اكزومبل، هاد المرة ناخدو لا فورس دو رابيل. يعني ناخدو غير مثال، كنا شفنا عدة أمثلة ديال هاد لا فورس دو رابيل. ناخدو مثلا بهاد الشكل هذا، يعني ان سوبور لي هو انكليني، وهنا ناخدو ان غوصور اللي تكون لا غيدور ديالو هي ك و لا لونغور افيد هي ال زيرو. دونك هادو هما يعني لي كاركتيرستيك ديال هاد لو غوصور. غادي ناخدو ان بوين ماتيريال هنا، ومثلا يكون عندي لو بوين او كاين في ليكيليبر، يعني هذا ا ليكيليبر، هذا لو غوصور ا ليكيليبر، وهاد لو بوين هذا يكون هو لوريجين دو لاكس او اكس بهاد الشكل هذا. في هاد الحالة شنو غتساوي لا فورس اف؟ لا فورس دو رابيل دابخي لا ديفينيسيون ديالها هي موان ك ال موان ال زيرو فوا لو فيكتور اكستيريور اللي كتساوي موان ك. بالنسبة ل ال إلا لو غوصور تحرك واحد شوية شنو غادي تكون الطول ديالو؟ غادي يكون هو هاد المسافة هادي زائد اكس، وهاد المسافة شنو هي ال او، يعني لا لونغور ا ليكيليبر. دونك غتكون عندي ال او بلس اكس موان ال زيرو. لو فيكتور اكستيريور في هاد الحالة يعني هو هذا فين تيشوف لو بوين ماتيريال ام، يعني المنحى اللي تيشوف فيه من غير لو غوصور غادي يكون هو او اكس. دونك بالنسبة ل ال او ناقص ال زيرو هي دلتا ال، كتكون عندي موان ك اكس بلس دلتا ال او فوا لو فيكتور اونيتير او اكس. دونك هذا ليكسبرسيون ديال لا فورس دو رابيل. دابا نمشيو نحسبو لو ترافاي إليمونتير ديال هاد لا فورس، ومن بعد نستنتجو لو ترافاي توتال، حتى هو كنتعطاكم مباشرة ليكسبرسيون ديالو في الباك. دونك دلتا دبليو يساوي لو برودوي سكالير اف دي او ام. هنا كنلاحظوا باللي غادي نخدموا بلاكس او اكس، دونك غادي نخدموا فقط بلي كوردوني اولا بلو سيستيم كوردوني كارتيزيان. دونك يساوي اف موان ك اكس بلس دلتا ال او فوا لو فيكتور اونيتير او اكس سكالير دي او ام هي دي اكس فوا او اكس بلس دي ايكغيك فوا ايكغيك بلس دي زد فوا زد. نقدروا ما نكتبوهاش، يعني ناخذ ديريكت هاد القيمه هادي اللي هي موان ك اكس بلس دلتا ال او فوا دي اكس. مزيان، دابا حسبنا هاد لو ترافاي إليمونتير، ندوزو دابا لو ترافاي توتال. دونك دبليو من ا ل ب دو لا فورس دو رابيل يساوي لانتيغرال من ا ل ب. بما انني خدام بلي كوردوني بلا كوردوني اللي هي اكس، دونك غادي ندير اكس ا اكس ب في بلاصه هذيك ا ب ندير اكس ا اكس ب موان ك اكس بلس دلتا ال او فوا دي اكس. اذا هاد موان ك تخرج عندي برا. لا بريميتيف دو اكس بلس دلتا او شنو هي؟ اكس او كاري سور 2
plus delta LE fois x. Donc هادشي هذا de xa حتى xb يساوي moins k fois xb au carré sur 2 plus delta LE fois xb ناقص xa au carré sur 2 moins delta LE fois xb ou fois xa. ناخدو un troisième exemple. هاد المرة غادي نخدمو بلا فورس دو نيوتن ولا لا فورس نيوتونيين اللي هي F تساوي كتكتب بالشكل التالي موان K sur R carré fois ER avec ER هو لو فيكتور الأولاني ديال لا باز سفيريك ولا ديال لا باز بولير بحال دونك هاد K هادي une constante appartient à l'ensemble R. بنفس الطريقة غادي نحسبو دلتا W ما نكتبوش دي دبليو ضروري هاد الدلتا نشوفوها في لا تيرموديناميك. علاش هاد القضيه هادي كتساوي اف سكالير دي او ام ايكال موان كا سور ار كاري فوا لو فيكتور او ار فوا دي او ام. كنعرفو انه كاينين يعني بزاف د الحوايج يعني كاينين 3 تيرم في هاد دي او ام لكن حنا غادي نستعملو غير هذاك لو تيرم اللي مضروب في لو فيكتور يونيتير او ار لانه الشيء الاخر ما عندناش به الغرض. يعني هنا إلا عقلتو كاينه دي ار فوا او ار اذا شنو غادي يبقى عندي المهم هنا بلس ما كنحتاجوهاش بمعنى من الافضل ما نكتبوش هاد القضيه يعني نكتبو مباشره شنو كيساوي اف سكالير دي او ام كتساوي موان كا سور ار كاري فوا دي ار. دونك شنو تيساوي لو طرافاي من ا ل بي ديال دلتا ديال لا فورس اف la force centrale ou la force de Newton, l'intégrale من A ل B بما أن la variable عندنا هي R فغادي ندير 2RA jusqu'à RB moins 4 خرج برا تبقى ليا dr sur R carré. شنو هي لو بريميتيف ديال 1 على R carré هي ناقص 1 على R دونك تبقى ليا moins K في ناقص 1 على R اللي كتساوي نكتبها مباشرة هي K على R دونك K sur R من RA jusqu'à RB اللي كتساوي K فوا 1 على RB ناقص 1 على RA. ناخدو مثال آخر le quatrième exemple la force magnétique. La force magnétique القوة المغناطيسية أو la force de Lorentz l'expression اللي نسى عليها هي هادي F كتساوي Q V vectoriel B. دونك دلتا W ديال هاد لا فورس مانيتيك كتساوي Q V vectoriel B vectoriel DOM. وديجا كنعرفو بلي هاد لو برودوي فيكتوريال V vectoriel B كتكون شي حاجة اللي هي بيربونديكولير على V متفقين بيربونديكولير على V وعلى B في نفس الوقت. وهاد دي او ام كنعرفو انها باراليل لا فيتيس متفقين لانه هاد دي او ام شنو هي ما هي الا V فيكتوريال دي تي. اذا هذا عمودي الى V فيكتوريال V شنو غيعطيني غادي يعطيني زيرو. وبالتالي لانه لو برودوي فيكتوريال نعرفو ان برودوي سكالير لو برودوي سكالير ديال دو فيكتور اللي هما بيربونديكولير راه كيعطيني زيرو. إلا كان لو برودوي إلا كان لو طرافاي إليمونتير نول فحتى لو طرافاي توتال من A حتى ل B حتى هو غادي يكون كيساوي زيرو لأنه الانتيغرال ديال زيرو إي lui-même. غادي نشوفو une application très facile. On considère le champ de force de composante cartésienne Fx égale à y carré moins x carré et Fy égale à 4 fois x fois y. يعني عطاونا لي كومبوزون ديال واحد لا فورس هذيك F كتساوي Fx فوا لو فيكتور يونيتير Ex بلس Fy فوا لو فيكتور يونيتير Ey. عطيني شنو كتساوي Fx شنو كتساوي Fy. La question calculer le travail de cette force pour aller de 0 يعني اللي هو l'origine ديال هاد le repère cartésien 0 0 le point A اللي هو les coordonnées ديالو هما x égale à 1 y égale à 1. La première question suivant la droite OA ou la أول حالة suivant la droite OA. Deuxièmement suivant OX
jusqu'en B1 0 puis EY jusqu'en A 1 1. 3 conclure. هذا التطبيق هذا مهم جدا باش نستنتجوا واحد القضيه. دونك غادي نرسموا حنا لو روبير كارتيزيان، لانه هنا ملي كيقول لي سويفون لا دروات او ا ولا سويفون لا دروات او اكس من بعد او اي كيعطيني هنا لو شومان، يعني كيفاش يمكن لي ندوز من 0 0 ل ا 1 1. اذا غادي نطراسي دابا لو روبير كارتيزيان غير في لو بلان، يعني غير اكس مع اي، غادي نديرو هنا اكس وهنا اي، نبينو لوريجين اللي هو او 0 0، وناخدو واحد لو بوين اللي نعطيوه هو 1 1، مثلا هو هذا هو لو بوين ا اللي كوردوني ديالو 1 1. دونك هذا اكس ايكال 1 ايكال ايكال 1. دونك هنايا المطلوب منا نحسبو لا فورس او لو طرافاي ديال هاد لا فورس الى لو بوين ماتيريال ننتقل من لو بوين او حتى لو بوين ا، ولكن سويفون لا دروات او ا، يعني مشى بهذا الشكل هذا. هذا هو لا تراجيكتوار ديال لو بوين ماتيريال. دونك دبليو ديال لا فورس اف من لو بوين او حتى لو بوين ا شنو كيساوي الانتغرال ديال دلتا دبليو اللي هي اف سكالير دي او ام. دونك من لو بوين ا حتى لو بوين بي يساوي الانتغرال من ا ل بي. بالنسبه لاف هي اف اكس فوا او اكس زائد اف ايكغيك فوا او ايكغيك. الا درنا سكالير دي او ام غادي نحصلو على اف اكس دي اكس بلس اف ايكغيك دي ايكغيك، لانه منساوش ان هاد لا فورس اف راها كتكتب على الشكل التالي اف اكس فوا لو فيكتور اونيتير او اكس بلس اف ايكغيك فوا لو فيكتور اونيتير او ايكغيك. الا درنا لو برودوي سكالير غادي نحصلو على هادشي. دونك يساوي الانتغرال من ا ل بي، غادي نفرقو هاد الانتغرال اف اكس دي اكس بوحدها بلس الانتغرال من ا ل بي ديال اف ايكغيك دي ايكغيك بوحدها يساوي اف اكس شنو كتساوي، هي ايكغيك كاري ناقص اكس كاري. دونك الانتغرال من ا ل بي ديال ايكغيك كاري موان اكس كاري دي اكس بلس الانتغرال من ا ل بي بالنسبه ل اف ايكغيك كتساوي 4 في اكس في ايكغيك دي ايكغيك يساوي. لاحظوا معايا الانتغرال الاولى شنو هي لا فاريابل اللي فيها اكس. اذا هنا غادي ندير اكس ا، هنا ماشي ا و بي، هنا من او حتى ل ا. دونك من او جوسكا ا، يعني هاد ا بي كنديروها غير في القاعده. دونك هنا غادي ندير من اكس او اللي هي 0 و اكس ا شنو هي، اكس ا هي 1. حتى هنا لا فاريابل الا شفتو هي ايكغيك، فغادي ندير ايكغيك او اللي حتى هي 0 و ايكغيك ا هي 1. هنا حالة خاصة، يعني اكس و ايكغيك يتساويو، لأن النقطة اللي غننتقلو منها عندها نفس اكس هو نفسه ايكغيك، و لا ميم شوز بالنسبة لو بوين داريفي حتى هو اكس ايكالا ايكغيك. هنا المشكل اللي غادي يوقع لينا هو ان هاد الانتغرال هادي الاولى مثلا لا فاريابل ديالها هي اكس ولكن فيها حتى ايكغيك، اذا ميمكن لياش نخدم هنايا، فخاصني بالضرورة نحدد لا غولاسيون ما بين ايكغيك و اكس في هاد لو بروميير شومان. فغادي نشوف هنايا هاد لا دروات اللي رسمت غتعطيني العلاقه ما بين اكس و ايكغيك. بطبيعه الحال كنعرفوا المعادله ديال هاد لا دروات شنو هي ايكغيك يساوي اكس. علاش؟ لانه طلعت من لو بوين 0 0 لو بوين 1 1. يمكن لينا نحدوا المعادله ديال هاد لا دروات هادي، يعني نحدوا لا بونط ونحدوا لو بوين بي، يعني الا كان كيتكتب ايكغيك يساوي ا اكس بلس بي يمكن لينا نحدوا شنو كيساوي بي وشنو كيساوي ا. في هذه الحاله غادي نلقاو بلي بي كيساوي 0 و ا كيساوي 0. وبطريقه اخرى الا عندنا واحد لا دروات اللي كدوز من جوج النقط اللي عندهم اكس هو نفسه ايكغيك، مباشره هاد لا دروات هادي راه هي ايكغيك ايكالا اكس. ما علينا، الا كانت ايكغيك ايكالا اكس فغادي نجي نعوض هنايا، تبقى لي الانتغرال من 0 ل 1 اكس او كاري موان اكس او كاري دي اكس بلس الانتغرال من 0 ل 1 ديال 4 اكس اس 2 دي ايكغيك. دي ايكغيك هي نفس دي اكس لانه اكس ايكالا ايكغيك. اولا كان يمكن ليا ندير هاد القضيه هادي، ندير 4 ايكغيك اس 2 ونخلي لا فاريابل هي ايكغيك
ما كاينش المشكل. يساوي زيرو، الانتجرال ديال زيرو هي زيرو بلس 4 تخرج برا. الانتجرال ديال y او كاري لا بريميتيف ديالها هي y على بويسونس 3 سور 3، دونك من زيرو حتى لواحد يساوي، دونك كتبقى لي 4 على 3. الوحدة ديال لو طرافاي نسيت ما درتهاش في الاول، دونك لونيتي ديال لو طرافاي هي الجول. فين هو لو طرافاي؟ دونك لونيتي ديالو هي الجول، وبالتالي يمكن لينا نحددو اون غولاسيون ما بين الواط والجول انطلاقا من العلاقة ما بين لا بويسونس ولو طرافاي. لاحظوا معايا بلي الواط هو نفسه الجول مقسوم على الزمن، اولا الجول تي موان 1، عفوا سكوند موان 1، سوا نديرو الجول على السكوند اولا الجول سكوند موان 1. هاد العلاقات مهمين بزاف بالنسبه لبعض المرات فاش كنحتاجو نديرو لاناليز ديمونسيونيل. دونك نمشيو دابا لو شومان الثاني، suivant OX jusqu'en B10 puis OY jusqu'en A11. فغادي نعاود نرسم دابا، نعاود نرسم لو بلون X و Y. هاد المرة غادي نبدلو لو شومان، يعني منين غادي ندوزو من O حتى ل A. هاد المرة غادي نمشيو بهاد الطريقة هادي، واش سويفون او اكس هي الاولى ولا سويفون او ايكغيك هي الاولى. سويفون او اكس حتى ل بي واحد زيرو، من بعد غادي نمشيو في او ايكغيك حتى ل واحد واحد. شنو هي لو بوين بي واحد زيرو؟ هو هذا، اولا هذا عفوا، هو هذا بي واحد زيرو. فغادي ندوز انا بهذا الشكل هذا، لو بوين ماتيريال غادي يمشي بهذا الشكل، وملي يوصل لو بوين بي غادي يطلع للنقطة ا بهذه الطريقة. غادي نمشيو بنفس الطريقه وغادي نعاودو نفس الانتيغرال. هاد المره اللي غادي يتبدل هو لا غولاسيون اونتر اكس و ايغريك. دونك دبليو من لو بوين او حتى لو بوين ا يساوي الانتيغرال من او حتى ل ا ديال y او كاري موان x او كاري دي اكس بلس الانتيغرال من او حتى ل ا ديال 4 فوا x فوا y دي y. بنفس الطريقة كيخصنا نحددو لا غولاسيون ما بين y و x باش تبقى ليا فاريابل وحدة في الانتيغرال. إذن شنو هي لا غولاسيون ما بين x و y؟ كنلاحظو أن هاد لو شومان مقسم لجوج، بمعنى أن هاد لا غولاسيون ما بين x و y كتبدل على حساب فين كاين أنا، واش كاين من في هاد البلاصة هادي أولا كاين هنايا. إلا كنت من النقطة O حتى للنقطة B كنلاحظو بلي y كيساوي زيرو، وإلا كنت في النقطة من B حتى ل A كنلاحظو بلي x ثابت وكيساوي واحد. متفقين معايا؟ إذن هادشي اللي غادي ندير هنايا، ولكن الإشكال هنا أنا عندي الانتجرال من زيرو حتى ل A وما كايناش غولاسيون اللي هي في x ما بين y و x من زيرو حتى ل A. يعني هنا غادي نستعنو بلا غولاسيون دو شارل. إذن غيعطيني بالشكل انتجرال من زيرو ل B de y carré moins x carré dx plus l'intégrale من b ل a de y carré moins x carré dx plus la même chose l'intégrale من 0 ل b de 4xy dy plus l'intégrale من b حتى ل a ديال 4xy dy. دابا نعوضو في المجال 0 b كنلاحظو بلي y كيساوي 0، دونك كتبقى ليا الانتيغرال من 0 حتى ل b. الفاريابل اللي عندي هنا هي x، اذا في بلاصه بي شنو غادي ندير؟ غادي ندير اكس بي، و اكس بي شنو هي واحد. دونك الانتيغرال من 0 ل 1 قلنا y كيساوي 0 تبقى ليا موان x كاري دي اكس بلس الانتيغرال من بي ل a. بالنسبه للانترفال بي a يعني هنايا كنلاحظوا باللي x كيساوي شي حاجه ثابته. اشنو تيساوي x؟ x تيساوي 1 و y حيت هنا الفاريابل اللي عندنا هي x و x ثابته، دونك دي x كتساوي 0. اذا هنا غيبقى عندي غير 0 بلس 0 مباشره، لانه دي x عندي هنا دي x و x ما تيفارييش. بما ان x ما تيفارييش في هذا المجال من b حتى ل a، اذا هادشي تيساوي 0، هذا كامل تيساوي 0 مباشره. بلس
لا ميم شوز بالنسبه لهاد الانتيغرال هادي، الانتيغرال من زيرو نعاودو بي بواحد. لا هنايا عندنا دي إيكغيك، اذا في بلاصه بي شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو إيكغيك بي اللي هي زيرو. الانتيغرال من زيرو لزيرو تساوي زيرو. اذا هنايا بما ان عندي الانتيغرال من زيرو لزيرو غادي نكتب بالشكل التالي: 4 إكس إيكغيك دي إيكغيك، بلا ما نحتاج ندير دي ترانسفورماسيون لأنه الانتيغرال من واحد النقطة لواحد النقطة أخرى كيساوي زيرو، بلوس الانتيغرال هنا عندي إيكغيك، دونك عندي إيكغيك لذلك غندير هنا زيرو، و أ شنو هو إيكغيك أ؟ إيكغيك أ هو واحد. 4 إكس إيكغيك كنعرفو أنه في المجال بي أ إكس كيساوي واحد، كتبقى ليا 4 إيكغيك دي إيكغيك. من هادشي كامل بقى ليا هاد الانتيغرال هذا مع هذا غيعطيني موان إكس على بيسونس 3 سور 3 من زيرو لواحد، بلوس 4 في إيكغيك كاري سور 2 من زيرو لواحد. دوك هاد لي بريميتيف خاصكم تولو تزربو فيهم. غادي تبقى ليا هنا ناقص واحد على 3 زائد 4 في واحد على جوج اللي كتساوي جوج ناقص واحد على 3 اللي كتساوي، دونك المقام الموحد هو 3. هنا غتكون عندي 6، يعني جوج في 3 هي 6، 6 ناقص واحد اللي هي 5، دونك غتبقى ليا 5 على 3 جول. إذا شنو تلاحظوا باللي لو ترافاي دون فورس كيتبدل على حساب لو شومان اللي غيسلكو لو بوان ماتيريال ام. إذا كاستنتاج ممكن نكتبوه هو أنه لو ترافاي دون فورس dépend du chemin suivi. ولكن en général يعني في بعض الحالات تيكون le travail de la force ne dépend pas du chemin suivi. ولا كانت عندي هاد القضية فكنقولوا على أن لا فورس سي كونسيرفاتيف. هاد القضية غنشوفوها في الفقرات المقبلة. لكن بصفة عامة أو عموما le travail d'une force dépend du chemin suivi. إلا بدلنا لو شومان، يعني النقطة عندي نقطة أ وعندي نقطة ب، لو بوان ماتيريال غادي يدوز من أ ل ب ومطبق عليه واحد لا فورس اف. إلا سلك واحد الطريق معينة غيكون عنده واحد لو ترافاي، إلا سلك طريق مغايرة غادي يكون عنده ان اوتر ترافاي. هادي هي الفكرة ديال هاد التمرين. إذا غادي ندوزو دابا لينيرجي بوتونسييل. دونك اون فورس اف est conservative si on peut écrire delta W égale à F scalaire DOM égale à moins D de EPI. Avec EPI, l'énergie potentielle, ou la EPI est appelée énergie potentielle. بطريقة أخرى كنقولوا على واحد لا force F أنها conservative si le travail de la force ne dépend pas du chemin suivi. إلا كان لو travail ما عندوش علاقة بلو chemin بحال الحالة السابقة مثلا، غادي نستنتجو الحالة السابقة أن لا force n'est pas conservative لأنه لو travail dépend du chemin suivi. فاش اختارينا واحد الطريق عطانا قيمة، فاش اختارينا ان اوتر chemin عطانا قيمة أخرى. ديك في الحالة هادي كنقولو بلي لا force F n'est pas conservative. Donc la force F ne dérive pas une énergie potentielle. إذا دابا عطيتكم جوج ديال التعريف الأول أنه واحد لا فورس كتكون كونسيرفاتيف إلا كانت كتعطيني اون انرجي بوتونسييل، يعني دلتا دبليو كيساوي موان دي او بي، يعني نقدروا نخرجوا شنو كتساوي هذيك او بي. والتعريف الثاني هو انه لو ترافاي نو ديبون با دو شومان سويفي. غادي ناخذوا المثال الاول بالنسبه لا فورس بي. دونك بي شنو كتساوي ام جي ولا ناقص ام جي فوا او زد. الا كان او زد كيشوف الفوق بطبيعه الحال الا خدينا هذا المثال بالضبط، هذا لو روبير هذا، بحيث زد اورينتي فيغ لو او. في هذه الحاله غتكون ليكسبرسيون ديال بي هي موان ام جي فوا او زد. وشنو تيساوي دلتا دبليو كيف ما شفنا سابقا هو موان ام جي فوا دي زد. اذا دلتا دبليو كيساوي موان ام جي فوا دي زد، ومن جهه اخرى كيساوي موان دي دو او بي، يعني لينيرجي بوتونسييل. يعني هنا افترضنا بلي هاد لا فورس اللي هي بي هي كونسيرفاتيف، وفعلا بي راه اون فورس اللي هي كونسيرفاتيف، يعني يمكن لكم تاكدوا منها. شنو غادي ديروا؟ غادي تحسبوا لو ترافاي ديال هاد لو بوا من واحد النقطه ا لواحد النقطه ب.
عطانا ناقص ام جي ولا عطانا ام جي فوا زد ا موان زد بي. شنو تلاحظوا هنايا؟ انه كيف ما كان لو شومان سويفي باغ لو بوان ام، غادي نلاحظوا باللي هاد القيمه هادي ما عندهاش علاقه بهاد لو شومان، لانه انا محتاج فقط زد ا ومحتاج زد بي، يعني محتاج لالتيتود دو ديبار اي لالتيتود داريفي، وهادي يعني كنلاحظ باللي ما عندهاش علاقه بلو شومان. ناخذ هنا مثال، الا خدينا النقطه ا هي هادي والنقطه ب هي هادي، لاحظوا معايا هاد لو شومان الاولاني، لاحظوا معايا هاد لو شومان. اذا حنا في الاخر شنو كنحسبوا القيمه ديال زد ا ناقص زد بي وكنضربوها في ناقص ام جي. لاحظوا معايا سواء خديت هاد لو شومان اولا خديت هذا، فالقيمه ديال زد ا ناقص زد بي ما كتبدلش، يعني هنا لو ترافاي كيتعلق غير بلو بوين بي اي لو بوين ا. دونك لا فورس بي كونسيرفاتيف، دونك ممكن نكتب انه دلتا دبليو كيساوي موان دي ديال او بي اللي هي لينيرجي بوتونسييل، ومن هنا يمكن لي نخرج شنو كتساوي لينيرجي بوتونسييل من هاد ليكسبرسيون هادي. شنو غادي نديرو؟ غادي ندخلو الانتيغرال في الجهات بجوج. اول حاجه نختزلو بهاد الناقص، غتبقى ليا دي او بي كتساوي ام جي فوا دي زد، ثم غادي ندخلو الانتيغرال في الجهات بجوج. اذا شنو هو دي او بي اولا الانتيغرال ديال دي او بي هو او بي، والانتيغرال ديال ام جي دي زد ما هو الا يعني الاصليه هي ام جي زد بلس كونستانت. دونك هذه هي لينيرجي بوتونسييل ديال لو بوان اللي كتسمى لينيرجي بوتونسييل دو بيزونتور، طاقه الوضع الثقليه. لكن لاحظوا معايا باللي خدينا هاد المره زاد كتشوف الفوق، الا كانت زاد كتشوف لتحت غادي نلاحظوا باللي لو بوا غادي يكون هو ام جي فوا او زد. اذا في الاخر غادي نحصلوا على ان او بي ايكال موان ام جي فوا زد بلس كونستانت. دونك الحاله الاولى الا كان زد اورينتي فيغ لو هو، والحاله الثانيه سي لاكس دو زد اي اورينتي فيغ لو با. دونك هادو حفظوهم لانه الا احتاجينا للانرجي بوتونسييل دو بيزونتور في التمارين كيخصنا نكونوا عارفين ليكسبرسيون ديالها بلا ما نبرهنوا عليها. شوفوا الحاله الثانيه ولا نشوفوا مثال ثاني. غادي ناخذوا اون فورس دو رابيل، هاد المره ناخذوا مثلا ان روسور اللي هو يكون يعني اوريزونتال افقي، يعني هادي اسهل حاله في لو روسور ولا في لا فورس دو رابيل. دونك هادي ا ليكيليبر اولا تي ايكال زيرو. دونك هاد لا ديستونس شنو غادي تكون هي ال زيرو، ثم فواحد لانستون تي اللي هو كبر قطعا من زيرو ديالو غير حداها بهاد الشكل هذا. في ان انستون تي كبر من زيرو غادي يكون عندي بالشكل التالي. دونك هذا هو لوريجين اللي هو او، لا غادي ناخدو لوريجين هو هاد النقطه هادي، يعني فين كاين لو بوين ماتيريال ام ا تي ايكال زيرو اولا ا ليكيليبر. غادي نديرو لا بروجيكسيون هنا او، غادي نلاحظوا باللي الطول ديال النابض فواحد اللحظه تي غادي يكون هو ال زيرو زائد اكس. اذا شنو كتساوي لا فورس دو رابيل دابخي لا ديفينيسيون هي موان كا ال اللي هي ال زيرو بلس اكس موان ال زيرو فوا لو فيكتور يونيتير في هاد الحاله هو او اكس، يعني لو فيكتور اكستيريور هو او اكس. دونك غتبقى ليا موان كا فوا اكس فوا او اكس. دونك هادي حاله خاصه. اذا شنو كيساوي دابا لو طرافاي اليمونتير حسبناه سابقا هو موان كا، هنا عندنا حاله اخرى ماشي بحال الحاله اللي خدينا سابقا، موان كا فوا اكس فوا دي اكس. اذا هادشي شنو تيساوي من جهه اخرى؟ كيساوي ناقص دي او بي. دونك دي او بي شنو تساوي؟ كتساوي كا اكس دي اكس، ثم دابا ندخلو لانتيغرال في لي دو كوتي غادي يبقى عندي او بي تساوي كا اكس كاري سور 2 بلس كونستانت. دائما منساوش كونستانت لان هاد الانتيغرال كيف ما كتشوفوا انديفيني ما فيهاش لي بورن، لذلك كنقصدوا بها لا بريميتيف. دونك هذه هي لينيرجي بوتونسييل سميتها لينيرجي بوتونسييل الاستيك. وبطبيعه الحال هاد لي كونستانت سواء في المثال الاول اولا في المثال الثاني لي كونستانت كنحدوهم بلي كونديسيون انيسيال.
les conditions ou la ماشي les conditions initiales بالنسبة للإنرجي بوتنسيال تنسميوها l'état de référence l'état de référence de l'énergie potentielle الحالة المرجعية تيقولوا لي فاش كتكون اكس كتساوي واحد القيمه ولا فاش كتكون زد كتساوي واحد القيمه على حساب لا فاريابل اللي عندي في هاد الانرجي بوتنسيال كتكون الانرجي بوتنسيال كتساوي واحد القيمه معينه. ناخذ مثال غادي يقولوا لي في التمرين مثلا l'état de référence de l'énergie potentielle élastique هي x égale à 0 كيعني بها هنا شنو كيعني بها انه l'énergie potentielle de x égale à 0 حتى هي كتساوي 0. كنمشيو كنعوضو في التعبير ديال الانرجي بوتنسيال كتبقى ليا ك فوا 0 اس 2 سور 2 بلس سي كتساوي 0 دونك سي ايكال 0 ثم كنرجع نعوضو في ليكسبرسيون ديال الانرجي بوتنسيال كيبقى عندي بي كيساوي 1 دومي فوا ك سور اولا فوا اكس كاري لا 1 دومي فوا ك فوا اكس كاري هي هاديك. لا ميم شوز بالنسبه للانرجي بوتنسيال دو بوزونتور. ناخدو الحالة الثالثة فاش كيكون عندي مثلا غادي ناخدو لا فورس اون فورس سونترال بصفة عامة اون فورس سونترال غادي تشوفها في درس مقبل كتكتب على الشكل التالي موان كا سور ار كاري فوا لو فيكتور اونيتير او ار دو لا باز سفيريك اولا دو لا باز بولير فحال في هاد الحالة هادي. دونك شنو تيساوي دلتا دبليو كما شفنا سابقا هو موان كا سور ار كاري فوا دي ار من جهة أخرى كيساوي ناقص دي فوا او بي. دونك تشي غيعطيني بلي او بي اولا دي او بي كتساوي ك سور ار كاري فوا دي ار ثم ندخلو الانتغرال في الجهات بجوج تبقى لي او بي كتساوي ك في الانتغرال اولا في لا بريميتيف دو 1 سور ار كاري وبالتالي او بي تساوي ك ولا موان ك سور ار بلس كونستانت. هادي كتسمى لينيرجي بوتنسيال نيوتونيين اولا دو نيوتن. وبالنسبه لي كونديسيون انيسيال غالبا هذه هي اللي كتعطاكم. دونك اللي كانت في التمرين وما عطاونيش لي كونديسيون انيسيال في لا فورس دو نيوتن فكنعتبر باللي لينيرجي بوتنسيال تؤول الى زيرو لما ار يؤول الى بلس لانفيني. غالبا كنستعملوا هذه وهي صحيحه ومنطقيه. السبب هو انه الا كان عندي واحد لو بوين ماتيريال اللي هو خاضع لواحد لا فورس سونترال فإلا بعد بزاف يعني كانت هاد ار شنو كنقصدو بها هي البعد ديال لو بوين ام من واحد النقطه او. دونك الا كان هذاك لو بوين ام بعيد بزاف من المركز ديال القوه ديال لا فورس فهو ما يخضعش للقوه اذا كتكون لينيرجي بوتنسيال كتساوي زيرو يعني داك لو بوين ام بعد من هاد لو شون كريي بار لا فورس اف. هاد التفاصيل ديال الامور غادي نرجعوا ليهم فاش نوصلوا لو شابيتر ديال لي فورس سونترال. في هاد الحاله الى عوضنا تبقى ليا موان كا سور لانفيني بلس سي ايكال زيرو ك على لانفيني ولا عدد على لانفيني هو زيرو. دونك هادشي يعطيني بلي سي ايكال زيرو دونك غتكون عندي او بي كتساوي موان ك سور ار. هاد ك هادي كتكون كونستانت وكتبدل على حساب لا فورس لانه لي فورس دو نيوتن كاينين بزاف. كاين لا فورس مثلا دو غرافيتاسيون يونيفرسيل يعني قوه التجاذب الكوني كتكتب على هاد الشكل هذا كتكتب على شكل موان ك سور ار كاري اولا ك سور ار كاري على حساب كل شنو كيدير لا نوطاسيون. كاينه لا فورس دو كولومب يعني القوه ديال التاثير البيني بين شحنتين هذه كتسمى لا فورس دو كولومب غادي تشوفوها في الالكتروستاتيك اولا في الالكترومغنيتيزم وكاين اللي شافها في السيزيام اني وكاين عده قوى راه غادي تشوفوا امثله فاش توصلوا لي فورس سونترال. اذا غادي نمشيو دابا للانرجي سينيتيك. دونك هذه ديجا يعني كنعرفوها ليكسبرسيون ديالها او سي يساوي 1 sur 2 fois m fois la vitesse de m par rapport au référentiel r au cœur. لاحظوا معايا انه هاد ليكسبرسيون ديال او سي فيها لا فيتيس اذا هاد او سي هادي ديبون دو ريفيرونسيال ديتود. الهدف ديالنا هو نوصلوا لو تيوريم دو لينيرجي سينيتيك اللي كنرمزوا له بالتي او سي. غادي ننطلقوا من لو برينسيپ فوندامونتال دو لا ديناميك. بالنسبه لي تيوريم كاملين اللي غادي نشوفوا في لا ميكانيك كلهم ماخودين غير من لو بي اف دي اولا من الار اف دي. هذا هو لو برينسيپ ديال لا ميكانيك. فكنديروا بهاد التعديلات حتى كنوصلوا لو تيوريم دو لينيرجي ميكانيك لو تيوريم دو لينيرجي سينيتيك
كذلك غنشوف في الدرس المقبل لو تhéorème du moment cinétique، فكلهم راهم اكستري من لو بي اف دي. إذن غادي ننطلقوا من لو بي اف دي dans un référentiel R. عندنا لا سوم دي فورس اللي غادي نعبر عليه غير باف، يعني هاد اف هادي كنقصد بها لا ريزولطون ديال يعني توتال ديال لي فورس، يعني لا فورس توتال ابليكي سور لو بوين ماتيريال ام كتساوي ام في لاكسيليراسيون اللي غادي نكتبها بالشكل التالي: la dérivée de la vitesse de m par rapport au r par rapport au temps. وغادي نكتبو كذلك la définition de la puissance de la force totale appliquée au point m اللي كتساوي f scalaire vitesse, la vitesse de m par rapport au référentiel r. غادي نجيو لهاد l'expression ديال P de f وغادي نعوضو بها، ولا غادي نعوضو la résultante des forces من le PFD. غادي تبقى ليا la puissance des forces كتساوي m fois la dérivée de la vitesse de m par rapport au r par rapport au temps fois v de m par rapport au référentiel r. غادي نحاول ندخل هاد v هادي ندخلها في لا ديريفي، غادي نستعملو هاد العلاقة f prime ولا f au carré prime شنو كتساوي؟ كتساوي جوج فوا f فوا f prime. دونك f فوا f prime شنو هي؟ هي واحد على جوج، غادي ندير جوج للجهة الأخرى فوا f au carré prime. هاد جوج ممكن تدخل لداخل، يعني تولي عندي هي f au carré sur 2 لو تو prime. هادشي اللي غندير هنا، كنلاحظ بلي عندي لا فيتيس فوا لا ديريفي ديال لا فيتيس، فغتبقى عندي لا بويسونس دو لا فورس اف كتساوي ام اف او كاري. شنو هي اف هنا؟ هي لا فيتيس. هنا في بلاصه ما نديرو بريم كنديرو دي سور دي تي، دونك دي سور دي تي اف هي في، دونك غتبقى ليا في دو ام بارابور او ار او كاري سور 2. وهاد بي دو اف شنو هي العلاقه ما بين لا بويسونس لو ترافاي كيف ما شفناها سابقا؟ بينا بلي بي دو اف كتساوي دلتا دبليو سور دي تي تساوي ام فوا دي سور دي تي ديال في او كاري دو ام بارابور ار سور 2. وهنا شنو غادي نديرو؟ هاد الام هادي غادي ندخلها لداخل، لانه كنعرفو ان بالنسبه لا ديريفي سوا دخلت ان سكالير ولا خرجتو المهم ميكونش عنده علاقه بالزمن. بالنسبه للام هي ثابته وما عندهاش علاقه بلو طون، دونك غادي تدخل لداخل، غادي نحيدها من هنايا. من بعد غادي نختزلو بهاد دي تي، غتبقى ليا دلتا دبليو كتساوي ام فوا في كاري عفوا كتساوي دي تساوي دي دو ام في كاري دو ام بارابور او ريفيرونسيال ار. دونك هادي هي لو تhéorème de l'énergie cinétique. لكن هاد لا فيرسيون ديال لو تhéorème de l'énergie cinétique كيتسمى لا فيرسيون ديفيرونسيال، لانه فيه هاد الرمز اللي هو الدي، وهاد الدي كنقصدو به ديفيرونسيال. غالبا تنستعملو لا فيرسيون انتغرال، يعني غادي ندخل الانتغرال في جهه بجوج وغادي نحصلو على هذيك لا فيرسيون اللي كنا كنخدمو بها في سيزيام اني وفي الباك. الانتغرال ديال دلتا دبليو من ان بوين ا ل ان بوين بي كتساوي الانتغرال ديال دي ام في كاري دو ام بارابور ار من ا حتى ل بي. الانتغرال ديال دلتا دبليو شنو تيساوي؟ تيساوي دبليو من ا حتى ل بي، هادي باغ ديفينيسيون. علاش بالضبط؟ حتى توصلوا للترموديناميك وغتعرفوا علاش. دونك لو ترافاي من ا ل بي ديال لا فورس توتال كيساوي هذا غيعطيني ام فوا في كاري دو ام بارابور ار، ولكن في النقطة ب ناقص على جوج ناقص لا فيتيس دو ام بارابور ريفيرونسيال ار، ولكن في لو بوين ا. انه في الانتغرال كاين فرق ما بين الانتغرال ديال دي اكس والانتغرال ديال دلتا اكس. فاش كيكون عندي الانتغرال ديال دلتا اكس فكندير اكس من نقطة ا حتى لنقطة ب، ولكن الانتغرال ديال دي اكس راه كيساوي اكس بي موان اكس ا. اذا غيعطيني هادشي هذا باللي صافي هذا هو يعني
le théorème de l'énergie cinétique. Donc نكتبوه بطريقة أخرى: la somme des travaux des forces appliquées au point M كتساوي 1/2 fois M fois V au carré ou la VP au carré moins VA au carré. اللي كتعطيني باللي la somme des forces ou la somme des travaux des forces كتساوي 1/2 في M في VP au carré هي ECB, l'énergie cinétique في le point B. 1/2 fois M fois VA au carré هي ECA, l'énergie cinétique في le point A. نشوفوا un exemple ديال le pendule simple اللي كنا ديجا درناه بلو PFD. دابا غادي نحاولوا نديروه بلو théorème de l'énergie cinétique. نخدموا بهاد la version intégrale. أول حاجة le système étudié هو le point M de masse petit m. Le référentiel d'étude هو le référentiel R OX YZ galiléen. ثم les forces, le bilan des forces. عندنا أول حاجة le poids, عندنا la tension du fil. إذا P كيساوي M fois J. كنلاحظوا باللي J كتساوي لو موديول ديال J فوا EX لأنه عندهم نفس لو سونس. دائما ردوا البال لهاد لو فيكتور J. بعض المرات كيكونوا دايرين لكم بهاد الشكل هذا، كاين ان J تيشوف الفوق اولا خارج عندي برا. نرد البال لهاد الامور. هنا تيشوف لتحت، دونك كتكون MJ فوا لو فيكتور يونيتير EX. ثم هاد EX هذا نكتبو في لا باز بولير. دونك MJ EX هو هذا، نحاول نرسم لو فيكتور EX ER عفوا هو هذا، و تيتا هو هذا ديال لا باز بولير. EX اشنو تيساوي كيف ما كنعرفو سابقا ولا نخرجوها من هنايا؟ كيساوي كوسينوس دو تيتا فوا لو فيكتور يونيتير ER ناقص سينوس دو تيتا فوا لو فيكتور يونيتير تيتا. هادي شفناها في الدرس ديال لا سينيماتيك، اولا يمكن لكم تخرجوها من هنايا. الطريقة الثانية هي نرسمو بي هنايا بحال هكا، ثم نبينو الزاوية تيتا ونحدو العلاقة اولا نحدو بي نديرو يعني لا بروجيكسيون على ER ولا بروجيكسيون على تيتا ونحدو شاك كومبوزونت. المهم هادو عدة طرق نقدرو نديروهم. ثم لا طونسيون دو فيل كنلاحظو بلي لا طونسيون هي هادي، نسموها بشي لون اخر هي هادي. دونك عندها نفس لا ديريكسيون ديال ER اي دو سونس اوبوزي، كتكون موان تي افيك تي شي حاجة موجبة فوا لو فيكتور يونيتير ER. دونك نحسبو لو ترافاي. بالنسبة لو ترافاي ديال لا فورس بي سوا ديرو بالانتيغرال اولا كاين واحد القاعدة كنتبعوها مباشرة كيساوي MG فوا H، يعني زائد MGH اولا ناقص MGH على حساب واش عندي لو فيكتور يونيتير ديال لا باز عنده لا ميم ديريكسيون لو ميم سونس ديال بي اولا عندهم دو سونس اوبوزي. الا كان لو ميم سونس مثلا هنا لو فيكتور يونيتير EX عنده نفس لو سونس ديال بي، في الحالة غتكون زائد اولا ناقص MGH. الا كان العكس كتكون زائد MGH. دونك اشنو كتساوي H هنايا؟ كي خاصنا حيت غنحسبو لو طرافاي خاصنا دو بوين. غادي ناخدو ان بوين كيلكونك، يعني ان بوين اللي تكون عنده تيتا لونغل يعني كوريسبوندون هو تيتا، وناخدو لي كونديسيون انيسيال يعني تيتا زيرو اولا تيتا اي. يعني بهاد الطريقة هادي الا بغينا نرسموها لو بوين ماتيريال كاين هنايا، ولونغل في هاد الحالة غيكون هو تيتا زيرو، ومن اللي هبط لونغل ولا هو تيتا. هذه هي الفكرة. إذا بغينا المسافة اش، فالمسافة اش غتكون هي هاد لا ديستونس هادي. غادي نديرو لا بروجيكسيون بهاد الشكل، ثاني واحد لو بوين سميتو، ولا بروجيكسيون الثانية واحد لو بوين سميتو بي. دونك لا ديستونس اللي انا محتاجها هي هاد ا بي. دائما فاش كنبغي نعرف لو طرافاي ديال لو بوا كنبغي نعرف غير الفرق اولا الارتفاع باش ارتفع لو بوين ام، حيتاش كان عندي ديجا زد ا ناقص زد بي. لكن هنا انا كنشوف باللي بي كاينه مع او اكس، لذلك كنهضر على اكس بي
موان اكس ا، ولا اكس ا موان اكس بي. هادي هي الفكرة. دابا انا درت بلوس موان ام جي اش، هاد اش هادي مسافة موجبة، يعني خصني غير المسافة ا بي. الا بغيت نهضر بطريقة اخرى ممكن نكتبها بهاد الطريقة، ام جي فوا اكس ا ولا اكس ا موان اكس بي، ماشي اكس بي موان اكس ا، لانه في لو ترافاي تنقلبوهم، تنديرو لو بوين دو ديبار ناقص لو بوين داريف. دونك كتعطيني ام جي فوا اكس ا. اكس ا و اكس بي غادي خاصني نحددهم اون فونكسيون ديال تيتا، ضروري اون فونكسيون ديال تيتا و تيتا زيرو. اذا اشنو كتساوي اكس ا اون فونكسيون ديال تيتا؟ كنعرفو حنا انه الكوسينوس دو تيتا يساوي كوس ديال تيتا. لاحظوا معايا شنو تيساوي، هاد المسافة كيساوي اكس بي، اكس بي مقسومة على الوتر ديال هاد المثلث هو المسافة ال، يعني اللي هو لا لونغور ديال لو فيل، اكس بي على ال. دونك اكس بي غتساوي هي ال فوا الكوسينوس دو تيتا، و اكس ا شنو غتساوي اكس ا؟ لا ميم شوز، كوسينوس دو تيتا زيرو كتساوي اكس ا على ال، دونك اكس ا ايكال ال فوا كوسينوس دو تيتا زيرو. اذا غيبقى عندي ام جي ال فوا الكوسينوس دو تيتا ناقص الكوسينوس دو تيتا زيرو. اللي بغا ما يصدعش راسو مع هاد التعبير الجديد اللي عطيتكم غادي يخدم بالطريقه السابقه، يحسب الانتغرال وفي هادوك لي بون ديال الانتغرال غادي يدير تيتا زيرو و تيتا. اذا غادي ندوزو دابا لا فورس تي، دونك دبليو دو تي شنو كيساوي الانتغرال من ا ل بي ولا من تيتا لتيتا زيرو موان تي فو او ار سكالير. شنو هي لا ديفيرونسيال اولا شنو هي لو فيكتور ديبلاسمون اليمونتير هو دي ار فو او ار بلس ار فو دي تيتا فو او تيتا. كنعرفو انه ار كونستونت في هاد الحالة لانه ار هي نفسها لا لونغور ديال لو فيل، اذا دي ار كتساوي زيرو، دونك مشات. وشنو كيساوي او ار سكالير او تيتا؟ تيساوي زيرو، دونك يبقى ليا الانتغرال ديال زيرو دي تيتا اللي كيساوي زيرو. اذا غادي نطبقو دابا مباشرة لو تhéorème دو لينيرجي سينيتيك ما بين ان بوين كيلكونك يعني عنده تيتا et un point عنده تيتا زيرو. دائما فاش كيكون الهدف ديالنا نحدو ليكواسيون ديفيرونسيال كنابليكيو لو بي اف دي او لينيرجي سينيتيك، لو تhéorème دو لينيرجي سينيتيك ما بين ان بوين كيلكونك و ان بوين اللي هو معروف. غنشوفو ان هاد لو بوين اللي هو معروف غادي تختزل، غادي يتحيد، يعني هاد تيتا زيرو ممكن نعوضها مثلا بتيتا فينال او لا، المهم شي قيمه اللي ثابته اللي ما كتبدلش. غيعطيني باللي لو ترافاي اللي حصلت عليه هو ام جي فوا ال كوسينوس دو تيتا موان كوسينوس دو تيتا زيرو يساوي، يعني لا سوم دي ترافو كتساوي لينيرجي بوتونسييل او لينيرجي سينيتيك في لو بوين. هنايا حنا افترضنا باللي لو بوين ام غادي يمشي من تيتا زيرو لتيتا، لذلك غادي ندير لينيرجي سينيتيك ديال تيتا هي الاولى 1 sur 2 فوا ام. بالنسبه لفي حنا عندنا في ولكن خاصنا نبينو تيتا، لذلك غادي نشوفو العلاقه ما بين لا فيتيس انغولار و لا فيتيس. العلاقه بيناتهم شنو هي؟ لا فيتيس كتساوي ار فوا لا فيتيس انغولار. دونك شنو كتساوي في؟ كتساوي ار في هاد الحاله عندنا في التمرين هي ال فوا تيتا بوين او كاري ولا ال فوا تيتا بوين لو تو او كاري ناقص واحد على جوج فوا ام ال تيتا زيرو بوين لو تو او كاري. غادي نختزلو بلا ماس و بال غادي تبقى لي هنا جي فوا كوسينوس دو تيتا موان كوسينوس دو تيتا زيرو كتساوي واحد على جوج فوا ام. غادي تبقى لي هنا ال فوا تيتا بوين او كاري ولا نعملو حتى ب ال واحد على جوج فوا ام فوا ال. غادي تبقى عندي تيتا بوين او كاري ناقص تيتا زيرو بوين او كاري. دابا غادي نديريفيو لي دو كوتي، غادي تبقى ليا جي فوا لا ديريفي ديال كوس هي موان تيتا بوين فوا سينوس دو تيتا. لا ديريفي ديال كوس دو تيتا زيرو كتساوي زيرو حيتاش هادي ثابته، كتساوي
واحد اللي جوج فوا ام فوا ال. لا ديريفي ديال تيتا بوان او كاري، هنا عفوا ام غادي نحيدوها اختزلنا بام. لا ديريفي ديال تيتا بوان او كاري هي جوج فوا تيتا بوان فوا تيتا دو بوان. ولا ديريفي ديال تيتا زيرو بوان او كاري هي زيرو حيتاش ثابته. هاد جوج غادي تمشي مع جوج، شنو غادي يبقى ليا؟ موان تيتا بوان فوا جي فوا سينوس دو تيتا كتساوي ال فوا تيتا بوان فوا تيتا دو بوان. ولأن تيتا بوان كتخالف زيرو، لأنه هادشي هادا راه عندي كيلكو سوا تي، دونك تيتا بوان ميمكنش تساوي زيرو كيلكو سوا تي. إذا يمكن ليا نقول بلي ناقص جي فوا سينوس دو تيتا. نورمالمون العملية كتمشي بالشكل التالي، كنعملو بتيتا بوان بقى ليا ال فوا تيتا دو بوان بلوس جي فوا سينوس دو تيتا إيكالا زيرو. وهادشي هادا كيعطيني بلي تيتا بوان إيكالا زيرو و ال فوا تيتا دو بوان بلوس جي فوا سينوس دو تيتا إيكالا زيرو. وميمكنش تيتا بوان تساوي زيرو كيلكو سوا تي، دونك غادي يبقى ليا غير هادا ال فوا تيتا دو بوان بلوس جي فوا سينوس دو تيتا إيكالا زيرو. وبالتالي تيتا دو بوان بلوس جي سور ال فوا سينوس دو تيتا إيكالا زيرو. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفيي بار تيتا. وفي الحالة ديال لي زونغل فابل، يعني كتكون سينوس دو تيتا تقريبا هي تيتا، في الحالة ديال تيتا يؤول إلى صفر، كنحصلو على ليكواسيون ديفيرونسيال سامبليفيي اللي كنقدرو نلقاو لها لا سوليوشن ديالها تيتا دو بوان بلوس جي سور ال فوا تيتا إيكالا زيرو. هادو إيكواسيون ديفيرونسيال دوردر 2 سون سيكون مومبر اللي كيمكن لينا نحدو الحل ديالها بكل سهولة.